علينا، مبروك على الجزائر اللي محتاجه في ظرف كيما هذا. جمال، c'est des choses très، والله العظيم الانسان ما عندوش بالك هذيك المعيار هذاك باش يشوفوا qu'est-ce que ça représente، يعني un titre كيما هذا c'est très très fort، très très fort pour les بالك les jeunes ما يحسولهاش كيما يحسولها الكبار اللي جازوا بعده مراحل اللي عشتها البلاد هذه، المرحلة تاع العشريه السوداء. الناس قواوي قال لم الشمل، لم الشمل. لم الشمل parce que كاين بزاف الناس اللي يحبوا يقسموا هذه البلاد. ان شاء الله يا ربي معنا، والله العظيم. الحمد لله اليوم دموع الفرحة تاع سي توفيق قريشي وتاع جمال رشدي وتاع كل الجزائريين اللي فرحانين بطبيعة الحال بهذا التتويج للمنتخب الوطني.